السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل المحبة والخير، وأهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد في إطار التعريف في مناطقنا ومدننا، الشوارع، الحارات، الأزقة. نحن الآن في بديا، هذه البلد الجميل الرائع. أنا طبعا تشرفت وقعدت فيها تقريبا 3 سنوات وأنا أشتغل في هاي البلد. هذا شارع بدي الرئيسي في وسط البلد. طبعا هيك للشرق، احنا بأشر هيك للشرق وبنلف هيك بنروح للغرب. هاي الشمس، احنا وقت الغروب تقريبا. كل الاحترام والتقدير. طبعا معنا برضو في هذا المكان حبيبنا والإنسان الغالي والرائع والصديق صلاح أبو صفية. الله يمسيك بالخير يا صلاح. حبيب أبو عبد الله، الله يعطيك العافية. ونورت. ملك الميكروفونات، ملك الجوالات، ملك الأجهزة، كل الاحترام والتقدير. نعم ابو عبد الله، انت شرفت ونورت بديا اليوم. يلا حييك. طبعا انت يعني هذا من اجمل الايام عندنا. الله يحييك يا صلاح، الله يسعدك. طبعا عنده محل، ايوه، هاي تكنو، وخبرة سنوات طويلة في مجال الميكروفونات والأجهزة. وإذا بدكم أي شيء بس تعالوا عنده، كلنا لنا مجموعة أبو السعيد، هبو هبو وهو بهب معاكم براعيكم. نعم. كل الاحترام والتقدير صلاح. حبيبنا. نراك على خير إن شاء الله، وإحنا يا جماعة نشوفكم على خير في فيديو آخر إن شاء الله. سلامات سلامات.